السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله جيتكم بأول درس في الكتابة للسنوات الثالثة ابتدائي. نعرفوا باللي تلميذ في سنة ثالثة ابتدائي راه عنده السنة أولى فرنسية، يعني تلميذ جاي ما يعرفش الفرنسية، متخوف منها قليلا، والأم تقول لك أنا ولدي ما يعرفش يكتب وتكون حارة. اليوم جيت نسهل لكم هذه النقطة. البديه باش يبدا يكتب يبدا بحاجه اسمها لي غرافيزم. واش هما لي غرافيزم هادو؟ هما خطوط يديرها الطفل نتاعك، يديرها في المدرسه وممكن ثاني في البيت ديريها له باش يتعلم كيفاش يحكم الكريون ولا لو ستيلو تاعه، ويتعلم كيفاش يدير الاتجاه تاع الكتابه. نبدو اليوم واش راح نديرو لي غون دوائر اي لي بون. هما عباره عن جسور رايح يرسمهم التلميذ اولا. قبل ما نبدوهم نخبروه باللي الاتجاه تاع الكتابه يكون من اليسار الى اليمين. هذا الاتجاه تاع الكتابه دو لا غوش فيغ لا دروات. زمان كان يكتب في اللغه العربيه كان يكتب من اليمين الى اليسار، في الفرنسيه لا، يكون من اليسار الى اليمين. وحتى الهامش لا مارش هنا هذا الاحمر، الخط الاحمر يكون جاي من جهه اليسار. هذه النقطه يليق كل ام او اب يفهمها الابن تاعه باش يبدا. نبداو. هذه عندنا اكريتور يعني كتابه كما راكم تشوفوا. ها هما هذا سي ان رون، ان بوتي رون و ان غران رون. يليق يعرف لي نورم، يليق نولفوه بالمقاييس تاع الكتابه. هادو سموهم لي كارو، مربعات لي كارو، وهذو سموهم لي لين. واش كاين في شاك كارو؟ واش راه فيه لا غروس لين الخط الغليظ، اي لي بتيت لين الخطوط الرقيقه. كاين 3 تاع خطوط رقيقه وتجي لا غروس لين الاخرى الخط الغليظ الاخر، يعني 2 غروس لين بيناتهم 3 نتاع لي بوتيت لين ولا لي لين فين، يعني الخطوط الرقيقه. بين الخط الرقيق والخط الغليظ هذه اسمها انترلين نيميرو 1. بين الخط الرقيق هذا والخط الرقيق هذا لانترلين نيميرو 2. بين الخط هذا والخط هذا لانترلين نيميرو 3. وبين الخط هذا لا لين لا غروس لين كاين لانترلين نيميرو 4. يليق التلميذ من درك نعلموه باللي هاد لانترلين اللي جاي الفوق هذا الكتابه فيه ممنوعه. تشوفوا هنا ما كانش حرف يوصل يفوت هذه، يعني المسافه هذه لانترلين هما المسافات، لي زانترلين هما المسافات، ما لازمش يفوت يعني حده يوصل هنايا. صحيح. ونبداو نحسبوا كي نقولوا الحرف شحال يعني نشوفوا المسافه اللي يديها. عندي لانترلين، شوفوا معايا هذو لي زانترلين نرقمهم باش تفهموا. قلنا هذه سموها لا غروس لين، هذا الزيرو، هذه الارض اللي يوقفوا عليها الحروف. صحيح. بينه وبين لا لين فين عندي نيميرو 1، هذه لو بروميير انترلين سي ان نون ماسكولين. من بعد هنا كاين الدوزيام انترلين، ومن بعد يجي التروازيام انترلين. الكاتريام انترلين نيميرو 4 الكتابه فيه تكون ممنوع، ما كانش يعني الحرف ما يفوتش. الحروف الفرنسيه حدها هنا 3 انترلين اللي يعني حدهم تكون تروازيام لين فين. صاي كي نبداو نحسبوا السطوره هذا نديروه 0. صاي ونديرو هنا 1 2 3. تفهموا هذه النقطه. نبداو دركي لي غرافيسم اللي باغيين نخدموا فيهم. هذا سي ان رون، سي ان بوتي رون. شحال راه فيه ان انترلين، يعني راه فيه مسافه واحده محصوره بين لا غروس لين و لا بروميير لين فين. كما تشوفوا هذا سي لو بروميير انترلين. كيفاش يبدا التلميذ؟ شوفوا يبدا منا ويدور. شوفوا هنايا
نجو عند النقطة ويدير التلميذ كيما هكا. يعني ما لازمش يليق نفهموه بهاد لي نورم، سموهم لي نورم، صاي المقاييس تاع الكتابة. لي نورم هادو ما لازمش الطفل يهملها ولا يتجاهلها، لا هي اللي تخليه يخدم ليكريتور تاعه مليح. خلاص. الوغ لو بروميير رون هذا شحال درنا فيه ان انترلين، مسافه واحده اللي تكون محصوره بين لا غروس لين اي لا بروميير لين فين. دوك نشوفوا لو رون هذا اللي راه فيه 3 زانترلين، شوفوا راه طالع حتى ل 3 يليق التلميذ هنا نعلموه باللي راه طالع حتى لهنا. هنا ويدور كيما دور، معليش راكم تشوفوا الدائره. الوغ نجيو هنايا ونخدموها بيان كوم يلفو. وهنا تقبلوا التلميذ كاين اللي ولد يكون مازال يرجف، معليش كل هذا الشيء راح يخدمه بالوقت بالطول. هذه هي. نفوتو لي بون ثاني كيف هادو سموهم لي بون، كنت تشوفوا هكا لا كور. الوغ لو بون هذا الاول سي ان بون كي اونتر لا غروس لين اي لا بروميير لين فين، يعني عندها ان انترلين. كنت تشوفوا فيه واحد، ها هو البون. شفتوه؟ نبداو نخدمو في لي بون يكونوا صغار. هاد الحركات يسحقها في الحروف من بعد كيبدا يكتب فيهم. نشوفوا لو بون اللي فيه 3 زانترلين، راكم تشوفوا ها هو فيه 1 2 3 3 مسافات، يطلع حتى 3 لين فين. راكم تشوفوا حتى هنا ما يفوتش هاد البلاصه قلت لكم ممنوع باش نوصلوا فيها، ممنوعه تماما. دونك ها هو تبعوه ونسلو. Je monte, je fais une courbe et je descends. Je monte et je descends. Je monte et je descends. وبالتالي je monte et je descends. إلا شفتوا هادو. دونك نراجعوا اليوم واش قرينا لو رون ها هو اي لو بون. هاد لو رون راه يشبه الحروف بزاف اللي فيها دوائر كيما الاو صايي، وهذا لو بون راه يشبه كاين بعض الحروف اللي فيها هكا كيما الان صايي. الوغ ثاني هادو نزيدو نخدموهم مع التلميذ. شوف معايا يتبع هذه النقاط، يتبعهم بالعقل. هذه اللي تعلمها ليكزاكتيتود يولي يخدم مليح. يعاود نفس الشيء هنا يتبع. هنا كيولي التلميذ ما يقلعش يده من الاخر، راه مليح. نفس الشيء بالنسبه لهنا. نبدو هنا نتمشوا وهنا كيف هنا جو مونت اي جو ديسون. هنا ينجم يلون مثلا هنا ثاني بالالوان لي كولور اللي بغى يلونهم ما فيش مشكل يلونهم. نفوتوا كاين غرافيزم ثاني واحد اخر فيه اشكال واحده اخرى ثاني. هذه الاشكال يسحقها التلميذ، وكالعاده دائما نعلموه باللي الكتابه في الفرنسيه منين تبدا من اليسار الى اليمين، de la gauche vers la droite. دائما هذا لو سونس اللي يكون عارفه التلميذ، هذا اتجاه الكتابه، لانه تعود دائما يكتب من اليمين لليسار في العربيه. في الفرنسي اليوم راح نشوفوا لي كرينو اي لي فاغ.
دوك نشوفوا واش تاهم. نبدو واحد لي تخي ثما هادو هنايا، شوفوا معايا مليح. هنا شوف راهم مائلين، تشوفوا ها راه هذا طالع حتى تخوازيام انترلين، هذا حتى الدوزيام، وهذا حتى برومي انترلين. المسافه الاولى، وهذا مسافتين، وهذا 3 مسافات. طيب رايحين نخدموا نفس الشيء في هذه الصفحه. 3 انترلين، 2 انترلين، 1 انترلين، 3 انترلين، 2 انترلين، 1 انترلين، 3 انترلين، 2 انترلين، 1 انترلين. وهنا كيف 3 انترلين، 2 انترلين، 1 انترلين. نفوتوا هادو، هذا اسمهم لي كرينو. كرينو يعني هكا اسمهم كرينو. هذا الشكل هذا ثاني نفس الشيء. التلميذ واش راح يدير؟ رايحين نعلموه كيفاش يخدم هذا لو كرينو. شوف يبدا منا، دائما يبدا من لاغوش. عسوه باش ما يبداش منا، لانه دائما راه موالف يبدا منا، تلقيه منا يتقن الخط اللي نعلموه منا. يبدا من هذه الجهه، من بعد واش يدير ابخي il monte 3 interlignes puis une ligne horizontale هكا. il descend puis il fait une ligne sur la grosse ligne. il remonte de 2. هنايا راه عندي زوج تاع لي زانتيرلين نقصت في الطول. يعاود هنا وهنا وهنا. هذا هو سي لو كرينو. راه يبدا نقطه البدايه هذه هي، ونقطه النهايه هذه. نعاودو كرينو واحد اخر، يبدا من هاك يطلع 3 انترلين، ها هو الكرينو. في عندي دي فاغ، سي اون لين اوندولي، متموج كيما نقولوا. صايي لي فاغ صايي. الوغ ثاني كيف نحسبوا لهم، دائما يليق يتعود انه يبدا منا ويوصل لهنا، ويشوف شحال راهم داين. كيما هنا راهم داين 1 2 3 انترلين. يبدا الوغ منا يتمشى ويديرها منحنيه، ما يديرهاش مستقيمه كيما درنا قبيل. اوندولي دي زوند كيما نقولوا. صايي نجو نشوفو ثاني نخدمو دي فاك واحد اخرين. دوزيام فوا تبدا منا، هادو راهم قد راكم تشوفوا كاع عندهم هذه. ومن بعد نشوفوا هنا راهم لي فاك نقصوا، راكم تشوفوا هادو راه فيهم 2 انترلين سيتو. صايي هنا كانوا 3، هنا راهم 2. ثاني نفس الشيء يخدمهم التلميذ هنا. ها هي يبدا منا كيف يطلع هنا ويرجع، يعاود يدير. هادو هما الامواج اللي حقهم التلميذ. صحيح ثاني ينفعوه بزاف في ليكريتور تاعه. كل هادو يعني هاد الخطوط مفيده جدا في الكتابه. ها هي الخلاصه كالعاده دائما. ها هي بلو كريون يبدا ويتبع. كيفاش يتبع؟ يبدا كيما هكا، يتبع النقاط. شوف فيها هنا راه بدا منا وطلع حتى لهنا. يعاود هنا كيما هكا، يعاود ينزل، نديرو خط هاك، يعاود يطلع. il remonte, une verticale, il redescend et une l'autre ligne verticale. هذا سي لو كرينو سموه. ونجو دركي نشوفو هاد لي زوند، ها دي فاغ اللي هما دي زوند يعني هاكي الموجات تموجات. يبدا منا ويطلع بصفه منحنيه. il redescend puis il remonte et il redescend. يعاود ينزل ويديرها كيما هكا. ها هما
غادي هادو شغل دي زيسكاليي تشوفيهم. ها الشكل تاع لي كرينو، وها هما لي زوند. هنايا ينجم يقبض الالوان ويلونهم، يفوت عليهم بالالوان يجيو ملاح، ولا يتبعهم بلو كريون كيما دار. راه مليح، راكم تشوفوا يعني يخططهم. ها هما وها هما ثاني، هنايا ثاني يتبعهم بالوحده. شويه اصغر منها بلو بوتي et encore plus petit que l'autre، يكون اصغر من اللي قبله. هذا هو درسنا تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا. سموه لو غرافيسم، يعني هذه بدايه الكتابه اللي تكون عند التلاميذ تاع سنه ثالثه، يبداو يديروها كاشكال. والاشكال ما كاش غير هذو، كاين اشكال كثيره وكل استاذ واش يدير. المهم ان التلميذ يعرف بلي اهم شيء ان الكتابه في الفرنسيه ليكريتور الي دو لا غوش فيغ لا دروات. هذا لو سونس تاع ليكريتور تاعه، ما لازمش ينساه. دو لا غوش فيغ لا دروات. علموه بلي الهامش لازم يكون على اليسار، لا مارش هذه تكون على اليسار. ونتمنى نكون افدتكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.